يلا نشوفك. ايه انت مسافر؟ نشوفك بعد شوي. لا okay يلا bye. بس ماشي، ما تزعلش ما تزعلش، بومب صغير، انا هجيب حاجات آلي. الله يا رحمة، ولا نشوف شو بتعمل. بأدب بأدب، شو بدك؟ جاي سلم. والله العظيم. لا والله جاي سلم. عندك شو بدك؟ ما محضر مقلب؟ لا محضر لا مقلب ولا شيء، لانه content هيك المفروض نسلم على شو اسمه. bye حبيبتي. عبتني عبتني make up هيك، بنلعب على النفسية شوي لأنه حلقة قوية اليوم، بنحرقهم قبل ما نطلع.